معشوقاتي هذني، من الأغراض اللي أعشقها هاي الفخاريات. هذا القدة حق حلوة صغيرة حلوة. مال فلوس، قصارة هذه. طبعا هذه على الكهرباء، كانت عندي وحدة بسوريا. وهذه اللي يعرفها انه هاي ملح، هذا ملح الهيمالايا، فشلون تعطي دفء بسيط. يعني هاي السوالف مال طاقة إيجابية وما طاقة إيجابية. في طريقنا إلى العراق الحبيب برا أيضا، مثل ما رحنا برا إلى السويد رجعنا برا إلى العراق. شوف المناطق الخلابة، يعني الطبيعة خلابة تركيا. طبعا بالمناسبة لأنه الشتاء، أما بالصيف فهذه بقعة من بقع الجنة، وكأنما هيك يعني الله سبحانه وتعالى مخليها أمثلة هنا. تركيا حلوة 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 جدا، حلوة تركيا جدا حلوة رائعة.